يا ميت اهلين وسهلين ابن عمي. اهلين، يلا وين سعاد؟ جوا، شو بدك فيها؟ انتري هاتي لي اياها، بدي اخذها لعند امي لحتى تبات عندها الليلة. يو اسمعوا على هالسمعة، شلون يعني تبات عند الليلة؟ والله مثل ما سمعتي، فوتي ناوليني اياها اوام. إيه لا تخافي ولا على بالك يا تيتو، يو هدول امك وابوك عم يتناغشوا. إيه اهلين وسهلين وعليكم السلام، اهلين وسهلين بصهري ومسند ظهري. اهلين حماتي ام توفيق. اهلين حماتي ام توفيق. خير يا طير، وليش صوتك عم بيلعلع هيك؟ لاني عم بحكي مع بنتك وما عم تفهم علي، صايرة بنص قعل. إيه لا عم بفهم عليك، بس البنت هلا حممتها وحرام تطلع فيها على السقاط. حطي عليها حرام، ما بيصلها شيء. لوين بده ياخذ البنت؟ قال بده يبيتها عند حماتي. يا شو هالحكي ابو العاص، صاير عم بتخربط كانه في بعقلك شيء. هلا لا تاخذوا وتعطوا معي انتوا التنتين، ماني رايق لكم. هاتي البنت، هاتي البنت عم اقول لك. ليه؟ من حالها، لك شفتي شو عم تعمل فيني حماتي؟ بدها تموتني طقيق. لا ما ضربها الام عصام، شو قلنا قوية وقادرة، من طول عمرها قليلة أصل وعنيدة وما بتعمل إلا اللي براسها. ولك مين؟ أنا بدك افتحي. لك شبك شبك طالع صوت.